القصة ديالنا على واحد الشاب جا هو مساهلش ليه الله في القراية. قال شنو غندير؟ بان لي بنادم كيلوح فيديوهات في فيسبوك، في انستغرام، في يوتيوب. قال شنو غندير؟ علاش ما نديرش بحالهم؟ بقى كيفكر مزيان واش ندير، لا حشم وكذا. قال شنو واش غنديرها ولا ما غنديرهاش؟ قال صافي. بقى كيتفرج في فيديوهات كيفاش تمونطي الفيديو، كيفاش تقطع كدا هادي، كيفاش دير الصورة المصغرة. المهم بقى كيقرا بزاف على داكشي، كيتفرج في فيديوهات بزاف للناس اللي محترفين في هادشي ديال، المهم ال youtubers المشهورين عالميا. بقى كيتفرج، باغي يدير بحالهم حتى هو. كيتفرج من هنا. داز المدة، لاح اول فيديو تعريف ديال القناة ديالو. صافي قال لهم كدا هادي. الفيديو الاول ضرب ليه 1000 مشاهدة. تصدم، او 1000، عرفتي شنو هي 1000؟ يلا بادي ما عندك 0 abonnés، 1000 مشاهدة. ملي ضرب 1000 مشاهدة السيد بحال تحمس، ولا هو باغي يدير يعاود فيديو اخر. ملي عاود الفيديو الاخر ضرب 5000 مشاهدة. من 5000 مشاهدة كيقول الله هادشي انا بديت نتشهر. المهم بدا بحال هكا شوية. نهار الثالث لاح فيديو تاني، لاح فيديو ضرب لي 10000، 10000 مشاهدة. ملي ضرب لي 10000 وضربوا les j'aime و les commentaires، كمل كمل ما تحبسش هادي. السيد صافي عجبو هاد الهيت، قال غنكمل في هاد الهيت. بقى كيلوح فيديوهات. واحد الفيديو ضرب ليه 60 مليون مشاهدة. تصدم ودخل ليه 1000، دخل ليه اكثر من 50000 abonnés. السيد صافي قال الله صافي دفع لي الربح. صافي الدري ولا كيلوح فيديوهات كدا، تشهر. ولا فين ما يمشي شي مدينة ولا شي حاجة كيقول لا واه فلان فين بخير، تصوروا معاك، كيقول لهم مرحبا، هو ظريف وكدا، ماشي من هذاك النوع ديال المتكبرين. بقى بحال هكاك، ولا تا هو كيمشي لتايلاند، كيلوح فيديوهات، كيدير اشهارات. الدري صافي داكشي ولا عاجبو. الحاجة ملي كتعجبك صافي كتولي تدير فيها راسك صافي. المهم ولا كيلوح فيديوهات تا هو. دازت المدة، السيد ترفح الله يبارك، ترفح تا هو، شرا طوموبيل. ملي شرا طوموبيل قال شنو غندير؟ غنشري دار. شرا دار، قلب على الشريكة ديال الحياة ديالو. كيقلب بحال هكا، يقلب يقلب، عارف داكشي ولا ساهل، مبقاش كيفاش، مبقاتش شي لعيبة دابا بالزربة. داكشي الحلول مع التليفونات وداكشي، انستغرام، فيسبوك، المواقع التواصلية كامل الاجتماعية. صافي دخل الانستغرام كيبحث، بقى كي فهمت كيسكرولي، تا هو كيسكرولي يتفرج في les reels هادي. طلعت ليه واحد البنت، قالت عجباتو. اللي عجباتو كيقول غنصيفط ليها، لا متردد، نصيفط ليها، لا نصيفط ليها، لا لا نصيفط ليها. كيقول شي الغدا ونصيفط ليها. بقى بحال هكا كيقول، قال اش غندير؟ اللي ليها غنصيفط لها message. صيفط لها message، قال لها coucou. ملي قال لها coucou دازت يومين، الدرية دارت لي ديك علامة الاستفهام. اول مرة ما كنتش عارفو ما والو، دارت لي علامة الاستفهام. دخل معاها، السلام بخير ça va هاديك. صافي قال لها ممكن نتعرف عليك؟ قالت لي لا في الاول. بقى. بقى كل مرة يصيفط ليها كدا. واحد النهار صيفط لها واحد ال reels ديال les couples وداكشي، هو صافي عجباتو الدري ولا كيصيفط لها اي حاجة كيماني عليها، فهمتي. دازت المدة وهي تصيفط ليه ملي عرفاتو راه مشهور وكدا، صيفطت ليه السلام بخير هانية شنو سميتك هادي كدا، تعرفوا على بعضياتهم. دازت المدة قال لها نديرو شي كافي تعرفوا بحال هكا، لا قالت لي الا بغيتيني نجي لدارنا، عرفت صافي عجباتو وعجبها، شوف من التكبر وكدا عجباتو. ملي عجباتو مشى باغي يخطب، دمو با ميت مسكين. صافي قبلات الدرية، تزوجو ولدو. باش تعرف من الصدفة السيد ميسر على الله، تزوج ديال العرس نشاط كدا. دازت المدة ولد وليدات تا هو، ولد وبنت، قراهم. باش تعرف داكشي الصدف من البنادم اللي كيبغي ليه الخير، الله ملي كيبغي لك شي حاجة ديما كتجيك واخا تضلت، صافي رزقك ما كتفوتيش. تيسر ليه الدرية صدقات ليه جاية بنت الناس، ماشي من هذوك البنات الاخرين راكم عارفين. المهم الاخوان ما تنساوش الا عجباتكم القصة ما تنساوش تدعمونا بواحد like و subscribe، تشاركوا الفيديو الا عجبكم، ونشوفكم في فيديو جديد وقصة جديدة ان شاء الله. بارطاجيو ولا بغيتو، وتهلاو.